سلام، مرحبا بكم. اليوم جيتكم بوصفة جديدة اللي هي اون بوش. الي تري فاسيل افير، كيف لا جينواز تاعها، كيف لا كريم ديالها. والذوق ما نقولكمش، انا تري بون غو. الي تري ليجير. المقادير تاعها تاني ما يطلبوش حاجة كبيرة. الوغ ندوزو نحضرو مع بعض لا جينواز. هذا سي ان بسكوي شينوا، سي اون روسيت شينواز. هنا عندنا 5 صفار بيض مع 5 بياض بيض، صافي نفصلو الصفار على البياض. عندنا 100 غرام تاع الفرينة، 100 غرام تاع السكر، عندنا 5 c'est-à-dire 45 millilitres d'huile et 45 millilitres de lait. هنا نديرو الحليب مع الزيت تاع الصفار اللي قلنا 45 مليلتر. زيدو عليهم مغرفة كبيرة تاع لافاني. هنا نديرو قرصة ملح في داك البياض باش نطلعوه. هنا نطلعوه في البيتران اللي عنده بيتران، سينو افيك ان باتور. نطلعوه كي يولي يبدا يدير الغوة هذيك، نبداو نرمو عليه هذوك لي 100 غرام تاع لو سكر، صدير نرموه بالعقل. هي تطلع. وهنا هنا راني نسرع شويه في لا فيديو باش ما تجيكمش طويله. هنا نكونوا خلطنا هذاك الحليب مع داك الزيت والصفار تاع البيض، نخلطوه مليح افيك ان فوي مانويل، ونزيدو عليه لي 100 غرام تاع لا فارين، نكونوا بيان سور غربناها. هاد لو بسكوي ما فيهش لا لوفر كيما راكم تشوفوا هنايا، ما ذكرتش لا لوفر. نديرو جوست اون كويير سوب تاع دو فينيغر بلون ولا اللي عندكم اللي متواجد بيان سور. نديروه في البياض تاع البيض. هنا كيما راكم تشوفوا البياض طلع اونيج. فوالا دونك نخلطو شويه، صدق نحيو انتياغ، نخلطوه مليح في هذاك الصفار مع لا فارين هذيك اللي خلطناهم كامل. هنا معليش تخلطوا فيت، صدق دخلوا مليح هذاك البياض مع لاباغي الاولى. هنا نعاودو نفرغوه على البياض ونبداو نخلطو من التحت للفوق، صديق ما نزربوش كيما مع الاول. جوست ندخلو هذاك البياض مع لاباغي الاولى تاع الصفار. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا، نخلطو غير بشويه ونوجدو ان بلاطو نديرو فيه ان بابي كويسون، نكونو مسخنين بيان سور لو فور à 180 degrés. هاد لو بسكوي انا بور مون فور، c'est-à-dire ما خداليش وقت طويل، طابلي en 7 minutes. طابلي من التحت 5 minutes، ومن بعد شعلتلو من الفوق باسكو عندي لا فونتيلاسيون، شعلتلو من الفوق 2 minutes كان طاب. فوالا هنايا نفرشوه سوغ لو بابي كويسون. هنا نيطاليوه بيان في السنيوه. كما قلت لكم الفور يكون مسخن 180 degrés. نطيبوه من التحت 5 minutes، غير تشوفوه بدا يصفار من التحت، نطفيه ونشعلو له من الفوق. فوالا لو بسكوي تاعي راهو واجد، شوفوا كيفاش تحمر ويجي كوم اون ايبونج.
فريمون تري ليجي كيما شفتوا. ميم الخدمه تاعو سهله بزاف. هنا نجوزو نحضروا لا كريم. سي اون كريم موسلين نديروها افيك اون كريم باتيسير فوالا سون زو. عندنا هنا لتر حليب، نزيدو عليها 250 تاع سكر و 160 تاع مايزينا، 160 غرام تاع مايزينا. نخلطوهم بارد في بارد هكذا في كاسرول. هنا نزيدو عليه لا فاني مي نديروها من بعد باسكو انايا ما نحبش نديرها من قبل باش ما تروحش الريحه تاعها. هنا نديرو فوق النار حتى يعقد. فوالا هنا بعد ما عقدت، وانا ما حبيش نوري لكم فوق النار كيفاش تعقد باسكو دي حاجه سهله وباش نزربو شويه لا فيديو باش ما تاخذناش وقت طويل. كما تعرفوا لي زيتاب تاع لا باتيسري بزاف طويله. هنا نفرغو هذيك لا كريم بعد ما تكون طابت، نديروها في ان بول، نزيدو عليها هذيك لا فاني نخلطوها. كما قلت لكم ما درتهاش من قبل هكذا باش تحافظ على النكهه تاعها، باش لاغوم تاعها ما يروحش، باش ما يتبخرش. هنا نحكموها بابي فيل، نديروه او كونتاكت، نخليوها تبرد وفخي حتى تبرد كاريمون صديق تماما هكذا باش نجوزو من بعد نعاودو نخبطوها. هنايا عاود حليتها كامل بالباتر ونزيدو نرميو عليها بالعقل بالتدريج 250 غرام تاع الزبده. الزبده بيان سور تكون على درجه الغرفه، ما تكونش بارده بزاف. يلا حتى تدخل مليح هذيك الزبده في لاكريم. وهنا نكونوا ذوبنا على حمام مائي تجربه بان ماري 400 غرام تاع شوكولا بالحليب كما تحبوا، شوكولا بالحليب ولا شوكولا سوداء، ونزيدوا عليها 4 مغارف تاع شوكولا تاع اتارتيني. انا درت اوبتيلا كما تحبوا نوتيلا ولا انا داك واش كان عندي اوبتيلا جي في 4 كرويير. خلطهم هكذا مع الشوكولا هذيك اللي ذوبناها، قلنا 400 غرام دو شوكولا ولي. انا درت ماكسون بنينه بزاف، ماكسون ولا امباسادور تاني مليحه، صدق نخدم امباسادور ولا ماكسون. هنا بعد ما دخلت مليح هذيك الشوكولا مع لا كريم باتيسير هذيك، هنا انا بون حبيت نزيد نخففها شويه، زدت طلعت 150 غرام تاع لا بودر دو شانتيي، زدت عليها تاني 120 غرام تاع الماء بارد صدق طلعوها وتخلطوها هكذا في لاكريم. تزيد تعطي لها واحد الخفه وتعطي لها بدنه تاني. صدقوني لا كريم هذه الي تري تري بون و فريمون تجي بزاف خفيفه مليحه بزاف في لي بسكوي. هنا نقطعوا الاطراف هذوك لي بور نقطعوهم. هنا نديروه شويه اونبيي باش هكذا كي صدق نجوليوه ما يكونش عندنا فوالا. قطعوا كاع لي كات كوتي. هنا بيان سور نكونوا وجدنا سيرو، ما كاش اللي ما يعرفش يوجد سيروب. نقولوا كاس سكر وزوج كيسان تاع الماء يغليو فوق النار بوندون 10 مينوت، نطفيو عليهم ونديروا لهم لاغوم. انا درت لاغوم تاع فاني كوم لو بسكوي اون فاني. هنا نيطاليو لا كريم تاعنا سور لو بسكوي كيما راكم تشوفوا هنايا. بون انا جي بريباري 2 بسكوي هكذا باسكو
لابوش تاعي حبيتها شويه كبيره باسكو هنايا تجيكم شويه صغيره. انا كوم حبيتها شويه كبيره دونك جي بريباري دو بسكوي. هنا نيطاليو مليح هاد لا كريم. وهنا راني قطعت خديت اون ريغل فوالا كيما راكم تشوفوا هكذا. جي ديفيزي سادير لو بسكوي هذاك اون 3 فوالا. درت له 10 سنتيمتر دو شاك، قطعته دي بوند سادير دي بوند دو 10 سنتيمتر. ومن بعد اونغول هكا نروليوه هكذا في بعضو فوالا. كما قلت لكم لا بوش هذه elle est très très facile. il n'y a pas plus facile que ça. سهله لا في التحضير تاعها لا في لو مونتاج. même le montage راكم تشوفوا il est très très facile aussi. هنا زدت نوتر بسكوي باسكو قلت لكم جاتني شويه صغيره حبيت انا شويه كبيره قلت وجدت نوتر بسكوي. هنا نديرو في لو بور سادير في الاطراف تاع لا بوش نزيدو شويه لا كريم كما راكم تشوفوا في لا فيديو. ديروا السمك اللي حبيتوه سادير ليبيسور اللي حبيتوها فوالا. هنا راني نسرع شويه في الفيديو باش ما تجيكمش طويله. نحكمو هنايا une coupate. On va lisser un petit peu. On n'a pas besoin de bien lisser parce que on va نعاودو نديرو avec un couteau. نديرو لها شغل un tronc d'arbre. هنا كيما راكم تشوفوا راني صديق نبين هذوك لو ترون هذاك شفتو كيفاش يجي الجذع هذاك كيفاش يجي كنقطعوا لو ترون نبين التراس تاعهم. هنا تحكموا لو كوتو وتبداو ديروا في خطوط هكذا c'est-à-dire pour donner هذوك l'impression تاع un vrai tronc d'arbre. Voilà, c'est très facile et c'est rapide aussi. bon انا كنت وجدت ان ديكور درت هذوك بلا مورينغ فوالا. شوفوا كيفاش خرجت بزاف شابه وبزاف بنينه. قلت لكم وجدت بلا مورينغ درت لو ديكور تاعها دي شامبينيون كاشينها نديروهم كيف كيف فوالا. ان ديكور خفيف بزاف. وزدت وجدت تاني دي فوي دو شوكولا وحضرتهم تاني في الدار فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا. درت اون توت بوتيت قعد لي لو بسكوي. درت اون اوتر بوش صغيره فوالا. ان شاء الله عجبكم الفيديو تاع اليوم. ان شاء الله ما طولتش معكم بزاف. ان شاء الله تجربوها وتعطيوني رايكم. ما تنساونيش بجام تابونيو وتاكتيفيو لا كلوش ونتلاقاو فيديو الجاي ان شاء الله. سلام.